يمكن اهم حاجه قبل ما ببدا بكتب افصل ستراكشر وكتابه وثيمز وحبكات، ابغى بس من البدايه اخذ رايك عن رفعت، لانه كلنا نعرف لو رفعت زبط كل حاجه تانية تقدر تاكلها، لو احمد بص، امين ما زبطش كل شيء ممكن يتضرر. فقديش كان احمد امين بالنسبه لك في مكانه؟ هقول لك طبعا، بس قبل ما نخوض في تفاصيل المسلسل، لان احنا طبعا هناخد غطس كده ومش هنطلع غير متاخر يعني. انا عايز اوضح بس للناس اللي بتشوفنا انه احنا هنتكلم في مزايا ونقط قوه طبعا، وهنحتفي المسلسل، وبرضه هنشاور شويه من باب الحرص والغير على العمل، على بعض الحاجات اللي ممكن يكون عليها لها مآخذ او ملاحظات يعني، عشان بس بالضبط. الناس ما تفتكرش ان احنا جايين ندافع او نطبل تطبيل مطلق، صح. او ان احنا جايين نهاجم برضه. لا طبعا، احنا جايين بس بنحاول، احنا بنغير في حاله غيره شديده جدا على العمل، فمن المنطلق ده احنا اتنين دلوقتي انا وانت بنتكلم. بالضبط. واعتقد هذا الموقف الحيادي لازم ناخده، مش بس عشان هذا الموسم، لانه ممكن ان شاء الله تجينا مواسم ثانيه وممكن، فلازم نتكلم. اتوقع كده. وهذا الدعوه اعتقد للجميع، لازم يكون في حراك، لازم يكون في احد يتكلم يقول ده عجبني ده ما عجبني، عشان حتى الفيلم ميكرز والصناع يعرفوا يطوروا في ايش ويستمروا على ايه. طب بالظبط. نغطس بس غطستنا. يلا بينا. السؤال كان يخص احمد امين امم. وادائه. هو طبعا من اهم نقط القوه في المسلسل اداء احمد امين في رفعت، لانه واضح انه عمل شغل كتير جدا كتير جدا على نفسه وذاكر الشخصيه. وهو على فكره فرق جدا في طعم المسلسل ونجاحه ان هما الاثنين عمرو واحمد امين يعني شاربين الموضوع جدا ومتربيين عليه وبيحلموا بيه من زمان، ففرق جدا. فرق في الاداء، وفرق يعني انعكس ده على فعلا على الشغل وعلى المشاهد يعني. فلا، امين كان مميز بنسبه كبيره كبيره جدا يعني، ونجح فعلا انه يخرج من جلده. السنين اللي فاتت كلها كنا بنشوفه في شكل معين، وهو كان مقدم نفسه بطريقه معينه فيما يخص شغله في الكوميديا او في البلاتو او امين وشركاء او ايا كان. لا، وقف بقى وقفه مع نفسه وحاول يستغل المسلسل اللي يقول يا جماعه لا انا ممثل يعني انا بعمل حاجات تانية. وده كان تحدي بالنسبه له، وهو اعتقد تعب كفايه عشان يلاقي الصدى ده. واحنا بقى لنا يومين بنشوف ردود الفعل يعني، اعتقد كلها لطيفه مبشره جدا. فطبعا لا يعني احيي احمد امين على مجهوده في الدور. امين حرفيا، امين، لانه قدوم فعلا. بالنسبه لي حتى في المقابلات لما بشوفه احمد كان عارف تقل الموضوع وعارف انه مو سهل، فباين عليه حتى كان خايف من ردة فعل الناس، لانه عارف قديش الشخصية هذه مرتبطة فينا عاطفيا وحنينيا، فكان شايل هم. واعتقد شيلة الهم هذه خلته يبذل المجهود اللي انت ذكرته فعلا في كل حاجة، في خسارة الوزن، في الستانتس، في التدخين. هو ببساطه حس بالمسؤوليه بس يعني. هو يعني هما الاثنين عمرو واحمد اعتقد. طبعا انت شفت النبره المتصاعده بتاعت لا سيبوا الروايات في حالها وما تشوشوش بالضبط. خيالنا وسيبوا لنا رفعت زي ما هو. بالضبط. هم هنا قالوا للناس يا جماعه اوعوا احنا زيكم، احنا كمان خايفين على رفعت وعايزين نشوفه بالشكل الامثل يعني. يعني هم اشتغلوا بدافع القراء المعجبين، مش بدافع الصناع المتعالين، او اللي يا جماعه احنا هنعمل لكم جايين نعمل لكم رفعت فاتفرجوا يعني. فده فرق الروح دي او الاتيتيود ده، الحرص ان هم شايلين امانه فعلا تخص الراجل ده دكتور احمد خالد توفيق ده. دفع بيهم ان هم حققوا نسبه نجاح عاليه زي ما احنا شايفين. اتفق تماما. حتى قعدت امس اشوف مراجعات ناس مش عرب وشدني لما سمعت مراجعاتهم، الكل حتى اللي مش عرب اجمعوا انه احمد امين شال الشخصيه الرئيسيه بشكل جيد، وخلانا نتعاطف ونرتبط معاها لاخر حلقه. فشدني جدا اني اروح اسمع صوت احمد عندهم عامل ازاي، لانه الدبد بالانجليزي، فبرضه اه جايبين، لا بالظبط. جايبين فويس اوفر واحد انجليزي رائع كذا ضابط برافو عليهم، هم كمان التون. حاسين بالمسؤوليه. برافو عليهم. بالضبط. بالضبط. طب خليني اسالك عن حاجه في احمد امين. طبعا انت تعرف في الروايات احنا لغه الخطاب كانت رفعت بيحكينا عن ذكرياته، فبيحكينا عن الماضي وحصل وفعل وهذا، وبصوته الداخلي بصوته الشخصي بيكلمنا. فده اتعمل او اترجم لفويس اوفر في الدراما في المسلسل، شفتوا قد ايش نجح؟ والله بنسبه كبيره يعني، بنسبه كبيره هو في الكتابه. انا عندي طبعا تعليق على الكتابه، وعندي بعض المآخذ على الكتابه، بس امم. بشكل ما هم حاولوا يعكسوا روح
السرد بتاعت رفعت. لانه على فكره تخيل لو المسلسل كان تم بدون الصوت اللي في عقل رفعت ده، او الهواجس اللي في دماغه او افكاره، كان هيبقى ناقص كتير جدا. لان هي اصلا السحر او الجاذبيه في الروايات سرد رفعت وطريقه صياغته وحكيه ورؤيته للامور. فكانت لا كانت حركه موفقه. واحمد امين كمان اشتغل على تون الصوت بشكل خلاه بنسبه كبيره مقنع يعني. اتفق تماما. حتى اتوقع فائدتها كمان انها تورينا جوانب من رفعت، ذكائه، طريقه تفكيره، سخريته، كانت سرعه بديهته وفكرته، ده حقيقي. بالضبط. فكانت اعتقد انها وصلت. امين. طيب